مرحبا، أنا هبة أبو جزر. رجعنا لكم بحلقة جديدة تخص الانتخابات. الانتخابات هي متطلب جوهري لتعزيز الممارسة الديمقراطية، وكمان هي مدخل لإنهاء كافة الأزمات الفلسطينية. علشان نحافظ على حقوقنا الديمقراطية والسياسية، ولأنه كمان من حقنا نختار حد يمثلنا بشكل طبعا ديمقراطي ونزيه، ونساهم برسم صورة لوطننا. عشان هيك لازم كلنا نشارك في الانتخابات اللي راح تكون في شهر آيار. تعتبر هاي فرصة جديدة في حياتنا. وحتى نقدر ننتخب في شروط طبعا. أول إشي نكون فلسطينيين، وتاني شغلة يكون عمرنا أكتر من 17 سنة، وآخر إشي لازم نكون مسجلين في كشف الناخبين. كمان لازم نعرف القوائم المرشحة للانتخابات اللي اعتمدتها لجنة الانتخابات المركزية. عددها 36 قائمة، وعلشان نختار الأفضل اللي حيمثلنا في المجلس التشريعي عدد المقاعد فيه 132 مقعد. بانتظاركم عند صناديق الاقتراع للتصويت للقائمة الأفضل من وجهة نظركم، لحصول الشعب الفلسطيني على كامل حقوقه. شارك معنا، صوتك أمانة.